ولد خير الدين بربروس في أواخر القرن الخامس عشر في جزيرة ليسبوس التي كانت آنذاك تحت سيطرة الدولة العثمانية. لم يكن مسقط رأسه سوى البداية لرحلة مليئة بالمغامرات البحرية والتحولات السياسية. اسمه الحقيقي كان خضر، لكنه اشتهر بلقب بربروس نسبة إلى لحيته الحمراء واشتهاره في البحار كأحد أعظم القادة البحريين في التاريخ. بدأت قصته مع الشهرة حين انضم إلى شقيقه عروج في قيادة السفن لمحاربة القراصنة وحماية المسلمين الذين تعرضوا للظلم في البحر المتوسط. ومع توسع شهرتهما طلبت منهم الدولة العثمانية مساعدتها في الدفاع عن سواحلها ضد القوات الأوروبية التي كانت تسعى للهيمنة على تلك البحار. بفضل دهاء خير الدين العسكري ومهارته في الملاحة، استطاعت القوات العثمانية تحقيق انتصارات بحرية عظيمة. وبهذا أصبح خير الدين قائد الأسطول البحري الإمبراطوري الحامي لسواحل الإمبراطورية العثمانية والمرعب في نظر أعدائها الأوروبيين. لكن سرعان ما انتقل خير الدين من البحر إلى البر حين دعي ليكون حاكم مصر والوالي باسم السلطان العثماني. توليه لهذا المنصب عكس بداية عصر جديد، حيث أصبحت مصر التي كانت تحت سيطرة المماليك سابقا مركزا مهما للحكم العثماني في العالم العربي. خلال فترة حكمه حرص خير الدين بربروس على ترسيخ الاستقرار وتقوية الاقتصاد المصري وإعادة تنظيم الدفاعات للرد على أي تهديد أوروبي محتمل. ولكن لم تكن فترة حكمه خالية من التحديات، فالتحالفات السياسية بين القوى العظمى آنذاك كانت تتغير باستمرار. بالإضافة إلى ذلك، احتاج إلى التعامل مع الانقسامات الداخلية لضمان بقاء مصر إحدى القلاع الرئيسية للدولة العثمانية. اليوم يذكر خير الدين بربروس ليس فقط كقائد بحري عظيم أو كحاكم ذكي لمصر، بل كرمز لقوة الإرادة والرؤية الواضحة. قيادة مصر تحت لوائه أسهمت في تعزيز وجود العثمانيين في المنطقة، وجعلت من مصر مركزاً للإدارة والفكر الإسلامي في العصر العثماني. ويبقى السؤال: كيف يمكننا أن نتعلم من حياة خير الدين بربروس؟ ربما درسه الأهم هو أن القيادة الحقيقية ليست فقط بالهيمنة على الأرض أو البحر، بل في القدرة على بناء استقرار يدوم وتأثير لا ينسى، تماماً مثل ما فعل